ششبرك. مين منا ما بيعرف الششبرك؟ هو كثير طبق عريق ومن الأطباق اللي كثير قديمة موجودة عندنا بسوريا، طبق مشهور في مدينة حلب ومدينة دمشق وأغلب سوريا. ششبرك طبق ذكر بكتب الطبيخ القديمة مثل كتاب الوصية للحبيب، كتاب الغطرسوم، كتاب الطباخة لابن مبرد الدمشقي. ششبرك بنعمل بعدة طرق. في ناس بتحب تطبخ اللحم قبل ما حتى تحشي العجين، وفي ناس بتطبخ العجين بالفرن وبتشويه قبل ما ينطبخ باللبن. بس المتعارف عليه ما بينطبخ اللحم، بنحط اللحم ني بقلب العجينة وبيتشكل أقراص مثل الطاقية الصغيرة وبينحط بينطبخ باللبن. مشان هيك اجى المسمى المطلق عليه طواقي العسكر. وفي كمان ناس تطلق على طبق الششبرك أذان الشايب أو أذان الشايب. الطبق اللي بينشوى فيه العجين فهو التتبرك أو التتبرك، وهنيك ما بينشوى اللبن، وإذ اللبن بيكون ني مع طحينة ومع توم وبينصب فوق العجين المطبوخ مع اللحمة. المكونات: